هذه عيشة ولا الزاهية، فعيلهم ماهيش باهية. لو كان ما كانش الضاوية، لو كان النار بيناتهم قادية. يا وهذا بوشعيب يحضر ويغيب، ما يديرش العيب وقلبه زين. ميلود النية الصافية، ما دير عيب ما دير كاوية. والدنيا ديما هانية، ومع الافلام وراهي ساهية. يا وهذا سعيد الاخضر الاكيد، انسان فريد وعلى العيب بعيد. ايمان اللي معروضة للزواج، حياة اللي يخرج عليها التفرج. مرحبا بكاع الناس الغالية في قناة بوشعيب والضاوية. تسس يا غدا شهر كامل ودا واش دفعوا عندنا وما علموناش. تا راني نسمع العرفة، بصح واش كاين شي دفوع في الليل؟ لا ما نعرف، راه يكون داك المصري عنده التقاليد يدفعوا في الليل. لا ويلي هو فين يعرف العرفة. وزايدين سمعي سمعي، شتي سعيد راهي لاغي. ها بداو كي بدا شوفي واش هاد المصيبة اللي تسلطت علينا. وعمتي عيشة وحلي حلي نشطو كاع جميعا. اجري يا عمتي، غير هو راه هاز معاه المشجاله. هيا نوري مالو، ياك ما شرب شي حاجة من غير المولاتاي. هو ما نعرف، بصح هو ماشي ديال هاد الشيء. هيا يا تبهدلي العقون باش تبليت نمشي نحل في الساعة، راه يبقى يشمع ليا الجيران. اي صحاب لهم غير عرستو ما عرضتهمش. ها الضاويه ضاويه. نعم خالتي، راكي تسمعي اللبارديه؟ واه راني نسمع. هي وما عرفتيش شكون راه داير العرس؟ خالتي ما كسبت خبار. ايوا روحي روحي ولي تكمشي، فين عمرو جبتي بعدا شي خبار مسقده؟ ها يا لو كان ما نبردش الجو في راسي ما يبردولي حد، والله غادي نتوقانا ونشوف. روحي. امل كاس بسم الله عليك، دفع ليا داكشي وراك تشمح ليا الناس. لا معنا رانا ربحنا ربحنا. هيا العمر ربحنا ربحنا، زعما انت انا داخله معاك في l'affaire، واش تجالي في حقي؟ ها وربحنا كاملين، غير زغرتي زغرتي. ها هذا كرزي عيشه. لا وما نعرف، راني نهضر غير مع راسي. شكون سولك انتي؟ ايوا ها قول في الساعة واش تربحنا؟ بالكي ربحنا الكاس. الكاس الكاس كي داير هاد الكاس اللي درت عليك هاد الحالة؟ يا ودي راه الفراكنا ديالنا ربحوا الكاس ديال افريقيا في الكره. خيار، ايوا مبروك عليهم. وانت فضحني مع الجيران، وزيد بعدا تدخل راه تبقى تجمع عليا الجوقه هنا على والو. يا ودي انا اللي نصعق اللي خليت النشاط الكبير في الشارع وجيت نقسم معاكم الفرحة. مالكي ماشي بركانيه ولا؟ ايه بركانيه بكاع جدودي، غير كاين حساب لي شي حاجة داخله فيها الديانة. ايوا الكاس راه ربحوه البراكنه كاملين، عاد تقدري تقولي المغاربة كاملين. ايوا مزية مزية، ايوا ادخل. ولا واش تندير في الدار؟ طلقي شي زغروته. ايوا يا والله لا هي شتي يا بردك دارت العرس وما علمتنيش حتى في العاني. اما ما كان لا عرس لا والو، راه غير الناس فرحانة بالنهضه البركانيه، الفرقة ديال الكره ربحوا الكاس ديال افريقيا. خيار، ايوا الرضا الرضا، شت كيجيب الخبار مشوره. هاد مرتك والو دايرة كي الزقور. مبروك مبروك، العقبة ديال العالم ان شاء الله. حتى انت ما تعرفي ديال العالم. يا وليه ما نعرفش، راه التلفزيون يضلوا يهردوا عليه. خالتي عيشه واش تشوفي فيا سخبت بالشطح وما تعلقي ليش طارب عليا. صافي فرحت شوية صافي، راك سكت عليا داكشي. اوه والله الا قلعت الغبن، اجابوا لنا العز. والسي ميلوده فين راكي رواحي؟ وا ميلوده ارواحي مالكي؟ يا ربي واش ما تمشيش تنعس؟ صافي ياك غير الماتش كمل. ماه اخويا سعيد. تعرفي تقولي داك الناشد ديال هيه مبروك علينا. واه نعرف لهم كاملين. ايوا رواحي تعاونيني كاع نقولوها. هيهو مبروك علينا وهذه البداية، ومازال مازال راهم جابوها براكنا وفرحوا بيها مغربنا، وراهم جابوها براكنا وفرحوا بيها مغربنا، وفرقتنا زينة زينة وزينة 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 وربي يخليها لينا، وفرقتنا زينة زينة وزينة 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 وربي يخليها لينا. جيبي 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 داك البندير نمشي تايا ندير معاهم شوي. اما ايوا واش داك انت؟ بغيت النشاط تسالوا لي. وزايدون هادو اللي ربحوا راهم دياولنا، جابوا لنا العز، واش ما يستاهلوش نجيبوا عليهم تا شوي الصف؟ ايوا انت تعرفي. واه يا انا نعرف، غير قولها في الساعة دروك يكملوا الحفلة وما نلحق على والو. ها شوفوا انا نقولوا انتم قولوا مورايا، صافي؟ البراكنا جابوها والكاس ربحوها، هي ماما ميا، وفرحنا كامل بهاد الخبر الزين، هي ماما ميا. عمتي عيشة فرحت من بالربح سمعت، هي ماما ميا، وتطمع في كل شي ما تفلت حتى شي، هي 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 ماما ميا. وهي لا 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 لا، وهي لا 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 لا، هي ماما ميا، وهي لا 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 لا، وهي لا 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 لا، هي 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 ماما ميا. ايوا واش راكي تغني ولا راكي تمعني؟ ومالني ما نطمعش، سمعت البراكنا ربحوا صحاب لي عندي فيها شي نصيب تايانا، هذا ما كان. وانا يا زاهيه ونحضر في الباهيه، هي ماما ميا. هاي الزاهيه. الغاينا قبيلة مي كنتو طفشتو شاركونا معاكم. يا وحق سيدي ربي ما درت حتى حاجة، ياك ما صحابلك عطيت البنت ولا لا؟ والله والو، غير ربحوا في الكره. عندي الخبار، ولكن واخا هكاك شاركيني معاك، راكي تعرفي الموت على النشاط. ها هو جبت البندير، ايوا زيدي نديرو شوية الصف. هي الاولى. زعما توحشنا النشاط، انا نكون في الفراش غير يديروا لي النشاط نولي نجدع كي العود. ايوا واش اللي ضحكك؟ علاش راكي تضحكي؟ يا ودي كاع لبسنا اللتشيني، رانا هنا غير كوربه ديال اللتشين. لله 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 عمتي الزاهيه، والله الا التقصيره زهات فيك. اوا ها ولدي نزهاو كاع مع ولادنا، راهم جابوا لنا العز وشهروا بركان عند البلدان. يا ودي يا والله الا بازا خالتي الزاهيه، او كان صحاب لي لو كان جيت عندك direct كاع ما نجيش عند خالتي عيشه، ها زعما ما عجبهاش كاع الحال. لا عندك والله الا تي انا فرحت، غير زعما كنت ندخلوا لداخل، هو اللي عندك اجا هاد المجله ما فيها من جهد وخرج للزنقه بغى يلمح ليا عباد الله. يا سعدي فرقة بركان هزوا الإعلام في البلدان، يا سعدي فرقة بركان هزوا الإعلام في البلدان، يا سعدي فرقة بركان هزوا الإعلام في البلدان، يا سعدي فرقة بركان هزوا الإعلام في البلدان. براكنا بلاد اللتشين حافظك ربي من شر العين، براكنا بلاد اللتشين حافظك ربي من شر العين، براكنا بلاد اللتشين حافظك ربي من شر العين، براكنا بلاد اللتشين حافظك ربي من شر العين. فرحونا وجابوا الكاس براكنا كاع ولاد الناس، فرحونا وجابوا الكاس براكنا كاع ولاد الناس، فرحونا وجابوا الكاس براكنا كاع ولاد الناس، فرحونا وجابوا الكاس براكنا كاع ولاد الناس. وبالكاس رانا فرحانين وفرحت مالكنا الحنين، بالكاس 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 رانا فرحانين وفرحت مالكنا الحنين. بركنا يا الشرفة الحرا دخلتو علينا الفرحة للدار، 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 بركنا يا الشرفة الحرا دخلتو علينا الفرحة للدار. وهذه عيشة ولا الزاهية فعيلهم ما هيش باهية، لو كان ما كانش الضاوية لو كان النار بيناتهم قادية. يا وهذا بوشعيب يحضر ويغيب ما يديرش العيب وقلبه زين، ميلو النية الصافية ما دير عيب ما دير كاوية، والدنيا ديما هانية ومع الفلام وراهي ساهية. يا وهذا سعيد الأخضر الأكيد إنسان فريد وعلى العيب بعيد، إيمان اللي ما عروضة للزواج، حياة اللي خرج عليها تفرج. مرحبا بكاع الناس الغالية في قناة بوشعيب والضاوية.